مبدئيا انا عايز اقول ان انا مش فاهم حاجه. انا عندي شويه معلومات جمعتها في حياتي من كل الوسائل اللي ممكن الواحد يجمع بيها معلوماته، سواء كان سفر او دراسه او قرايه او تطبيق عملي. بس انا بقول لكم ان انا مش فاهم حاجه، انا بهوهو على تليفوني. تمام؟ فاول حاجه عايز اقولها دي مش نصايحي، واللي انا بقوله ده مش كلامي، ده كلام متوارث اجيال ورا اجيال، بس حكم وحاجات تخش الدماغ وموجوده في حضارات كتيره، حاجات انسانيه عامه. ولو حد قال لكم انه فاهم، اعرفوا انه ده اكتر واحد مش فاهم، واكتر واحد مش المفروض تسمعوا كلامه، لان مهما فهمت ومهما عرفت انت مش عارف حاجه. العلماء بكل العلم اللي وصلنا له ده وكل التطور وكل الاكتشافات دي هم لسه قاعدين جوه الذره، لسه ما كملوش ايه جوه الذره اصلا. احنا مش عارفين حاجه، احنا عارفين 1% من المعلومات اللي موجوده في الكوكب بتاعنا، اللي هو اصلا مقارنه بالمجره اللي احنا فيها عباره عن نقطه تافهه كده، زي ما انت بتشوف اي نجمه بعيده في اي حته. فانت ده العالم بقى بتاعك كله بكل حاجه تعرفها في الحياه. بس في نصايح ممكن تفيدنا في عيشتنا وعمرنا القصير قوي على الكوكب الصغير قوي اللي احنا عايشين عليه ده. فانا قلت اجمع مجموعه النصايح دي واشيرها معاكم، يمكن تفيد حد. والكلام ده يمشي على الولاد ويمشي على البنات ويمشي على الكبير ويمشي على الصغير. بس انا رسالتي للناس الصغيره، للناس اللي لسه ما لحقتش تعمل قرارات كتيره في حياتها ولسه عندها الفرصه انها تتجنب غلطات كتيره ناس كتيره وقعت فيها وندموا عليها واحنا دلوقتي بنتعلم منها. استمتعي بقوه وحلاوه شبابك، ولا اقولك كبري كبري. انت عمرك ما هتستمتعي بقوه وحلاوه شبابك غير لما يروحوا منك. بس صدقيني كمان 20 سنه هتبصي على صوره ليكي دلوقتي وتشوفي قد ايه كان قدامك فرص وقد ايه كان شكلك مزهق. انتي مش تخينه زي ما انتي فاكره. ما تقلقيش من المستقبل، ولا قلقي، بس اعرفي ان القلق زيه زي انك تحاولي تحلي مساله جبر عن طريق انك تمضغي البانه بالظبط. المشاكل الحقيقيه في حياتك هتبقى حاجه عمرها ما خطرت على بالك القلقان ده. المصيبه دي بعد الشر هتلاقيها نازله عليكي يوم الثلاث العصر كده، في يوم ملوش لازمه. اعملي حاجه بتخوفك كل يوم. غني ان شاء الله لو في الحمام. ما تستهزئيش بقلوب الناس وما تسمحيش لحد يستهزأ بقلبك. ما تضيعيش وقتك في الغيرة. الدنيا يوم ليكي ويوم عليكي. المشوار طويل، بس في الاخر احنا اصلا كلنا المفروض نتسابق مع نفسنا. افتكري المجاملات بس وانسي الاهانة. بس لو عرفتي تعملي كده لو سمحتي قولي لي ازاي. احتفظي برسائل الحب القديمة وارمي كشوف حساب البنك القديمة. العبي رياضة، ستريتش. ما تحسيش بالذنب ان انت لسه مش عارفه هتعملي ايه في حياتك. اكتر الناس نجاحا واكتر الناس سعاده قابلتهم في حياتي ما كانوش عارفين هم هيعملوا ايه في حياتهم لما كان عندهم 20 سنه. حتى اللي فوق ال40 اكترهم سعاده ونجاحا لسه مش عارفين هم هيعملوا ايه في حياتهم. خدي كالسيوم كتير، خلي بالك على ركبك، هيوحشوكي لما يروحوا بعد الشر. ممكن تتجوزي وممكن لا، وممكن تخلفي وممكن لا، ممكن تطلقي في ال40 وممكن ترقصي كوكو واوا في عيد جوازك ال70. بس مهما حصل ما تزيطيش بنفسك زيادة عن اللزوم، ولا تقللي من قيمتك وإمكانياتك. اختياراتك كلها نصها صدفة، انتي وكل الناس التانية. استمتعي بجسمك، استخدميه بكل الطرق، وما تخافيش منه ولا من رأي الناس فيه. دي أعظم آلة هتملكيها في حياتك. ارقصي، وحتى لو مفيش حتة ترقصي فيها ارقصي في أوضة نومك. اقري التعليمات حتى لو مش هتتبعيها. ما تقريش مجلات الجمال والموضة، مش هيعملوا حاجة غير ان هم يحسسوكي انك قبيحة. قربي لأهلك، ما تعرفيش هم قاعدين لك قد ايه. خليكي حنينة مع اخواتك، دول احسن صلة ليكي بالماضي، وغالبا هم اللي هيفضلوا واقفين جنبك في المستقبل. اعرفي ان الاصحاب بيروحوا ويجوا، بس في كام واحدة كده انتي ادرى بيهم، دول تمسكي فيهم بايديكي واسنانك. اتعبي شوية انك تقربي المسافات ما بينك وما بينهم، حتى لو كانت المسافات بعيدة سواء جغرافيا او اجتماعيا، علشان كل ما كبرتي في السن كل ما هتحتاجي صلتك بالناس اللي كانت تعرفك وانتي صغيرة. عيشي في مكان صعب بس امشي منه قبل ما ينشفك بزيادة، وعيشي في مكان سهل بس امشي منه قبل ما تطري بزيادة. سافري، ما تتكبريش على الشغل، الشغل بيجيب شغل. اشتروا ما تبيعوش، واقبلي بالمسلمات دي. الاسعار هتفضل تغلى والسياسة هتفضل وسخة، وانتي كمان هتكبري. ولما تكبري هتحني الايام زمان لما الاسعار كانت معقوله والسياسه كانت نظيفه والصغيرين كانوا بيحترموا الكبار. احترموا الكبار، ما تتوقعيش ان اي حد هيشيلك. ممكن تورثي وممكن تقعي واقفه في جوازه، بس ما تعرفيش الفلوس دي عدالك لحد امتى. سيبي شعرك في حاله، يا اما هيبقى عندك 40 سنه وشكلك عندك 80 سنه.
خلي بالك بتاخدي نصايحك من مين، وطولي بالك على اللي بيديكي النصيحة، علشان النصيحة دي نوع من انواع الحنين للماضي. اللي بيديها لك بيلم زبالة ماضيه، بيلمعها وينجرها ويسلمها لك نضيفة. وربنا يوفقنا كلنا.